والله عم الله يعينك على الشخير هذا. ابوك لو بتشخر وانت نايم وسبت التشخير شغال كده عادي جدا، هيحصل ايه؟ هيأثر على طبلة الأذن بعد فترة، هيحصل لك ايه؟ هيطلع لك ضب. هقول لك على حل بسيط جدا تجيبه من الصيدليه، الا وهو اسينور بخاخ. اسينور بخاخ ده بيلعب او بيعمل على تشحيم وترطيب الاغشيه المخاطيه اللي موجوده للشخص، وكمان بيرفع وبيشد عضلات الحلق لفوق، فمعنى كده ان الشخير هيروح عندك تماما وهترتاح وهتدعي لي. اطلبه الآن وودع الشخير أثناء النوم. التوصيل مجاني والدفع عند الاستلام.